50 كيلو، صح؟ 50 كيلو. 50 كيلو. اتوقع. نعم، خيشة. وعبد الله، يمكن انت تبرعت ان انت اللي تبي تشيلها، تورينا ما شاء الله شلون تقدر تشيلها. اول شيء، كم وزنك عبد الله؟ وزني 40، 45. 45. 40. وخيشة العيش وزنها 50. حلو. يلا. okay. ورينا الشيء. يلا، نبي نشوف انا بس الحين. احب انوه على شغله، انا مساع يمكن سقطت مني سهوا او بدلت. الله، لا اله الا الله، ان شاء الله الله يحفظك، لا اله الا الله. دير بالك، دير بالك، دير بالك، ان شاء الله. ما شاء الله، لا اله. برافو، صفقوله. الله يحفظك ان شاء الله من العين العبد. عبد الوهاب، يعني اذا نبي نرجع نسولف اكثر عن موضوع البطولات، موضوع انت يعني احنا عارفين كابتن عبد الوهاب شارك في بطولات ما شاء الله. بالنسبة حق عبد الله وسلطان، شاركوا في بطولات؟ وهل قاعد تهيئهم للبطولات والمشاركات؟ عبد الله سلطان، للاسف ما في بطولات حق سنهم لان الناس تخاف، تدري، يعني يقول لك سن صغير بس انا بخصوص موضوع التهيئه اكيد، يعني انا باذن الله ان شاء الله متوقع عبد الله وسلطان بس يوصل عمره تقريبا ال 16 راح يضرب ابطال العالم. ان شاء الله. متوقع، وبدون هرمونات وبدون اي منشطات وبدون اي شيء. إن شاء الله. بس على التمرين وعلى صحته باذن الله ان تعالى. شاء الله، باذن الله. باذن الله. انا السؤال اللي ابي اساله، دائما هناك تذمر، بعض الرياضات تدعم وبعض الرياضات الناس تغفل عنها. بعض المبدعين او الابطال ليهم دعم خاص، وبعض المبدعين او الابطال الناس يغفلون عنهم. كلمنا عن سالفة الدعم عبد الوهاب. ما في دعم حق لعبتنا. ليش؟ للاسف صفر. يعني ما شاء الله بطل ابطال العرب، ولا اله الا الله، عيالك قاعدين يعني يتمرسون في هذه اللعبة وبتدخلهم بطولات، وين الدعم؟ هو المفروض بصراحة الدعم يجي من هيئة الشباب والرياضة، لان هي الجهة المختصة في الدولة. اما دعم من التجار ما في للعبة هذه، يقول لك احنا شنو مستفيدين من اللعبة هذه؟ صحيح. يعني لا لها دعايات ولا لها شيء ولا عندهم مصانع، الدعم هني شبه معدوم، فما في لهم دعم. احنا بالعكس، انا ودي والله يعني اوجه اخر شيء رسالة حق وزارة التربية وهيئة الشباب رياضة، ان الشباب اذا بالسن هذا عندهم القدرة والقوه، يا اخي انتم خذوهم دعموهم من الحين. صحيح. يعني ودوهم نادي، تابوا عليهم، هم هذول. ان شاء الله ما راح يقصرون. إن شاء الله. سواء الهيئة العامة للشباب والرياضة او وزارة التربية مثل ما قلت. عموما احنا شرفنا وجودك ويانا. الله يخليك. يمكن وجودك ويانا يعتبر دافع لبعض الشباب اللي عندهم الله. هذه الهواية انهم يشوفون شلون انت قاعد تمارس هذه الهواية، واللي عندهم عيال اكيد احنا نوجه لهم رسالة انه يهتموا قبل بعيالهم اذا أختم عندهم أبي أشكر. مواهب. تفضل. صحيح. انا والله ودي اشكر هيئة الشباب والرياضة، وبالذات يعني المدير العام عصام جعفر، صراحة مو مقصر معاي، يعني الله يعطيه العافية عصام جعفر ويعطيه الف عافية. ودي هم اشكر الشيخ طلال الخالد، هم يعني هم مو مقصر معاي، ونادي راس السالمية استضافونا، وبصراحة مو مقصر مع عيالي نادي راس السالمية، يدخلون ببلاش وقال لهم اي شيء تبون، قال لهم انا عندكم. صحيح. من ناحية التمارين، لان تمارينهم الخاصة مو باي نادي يلعبون التمارين، انت سمعت وشفت يمكن. صحيح إيه. اللعبة هذه مو باي نادي بأي نادي. يستقبلوهم، لان لعبه كمال اجسام، فهو فتح النادي لنا حقي اللي هو ابو حسن صاحب نادي راس السالمية، الله يعطيه العافية، وقال اتمرن وكسر يبقى لا والله احنا قال نتمنى لا، وجايب لي بار خاص، وجايب لي حديد خاص، قال اي شيء تبي حاضر. احنا نتمنى انه يتمرن من غير ما يتكسر. على كل حال، احنا كنا وايد سعيدين في وجودك كابتن الله عبد يخليك. الوهاب. الله عبد الله وسلطان، مشكورين وايد على وجودكم ويانا، وحياكم الله، وان شاء الله احنا راح نرجع نستقبلكم ان شاء الله مرة ثانية كضيوف، بعد ما يوصلون حق عمر اكبر في كافيه شبابي. إن شاء الله.